فونستك اكيد. اذا الحكيم بيعلم ايروبكس بتكبر عضلاتكم عميل وحده، لانه 1 2 2 2 2. كيف بدك تنتخب ما انه منك لبناني؟ يا لانه ماني لبناني ماني رح انتخب. بتعرف مين طلع اسرع زلمة بالعالم؟ الجنرال قاطع بمشري. فجور مجون. فوتة الروسيات على لبنان قعدتنا ببيوتنا يا استاذ مالك. وفحش في علب الليل. ما بيقولوا بتحب لبنان حبسيناته، طب حبونا. Comedy Night season 5 السبت 9 المساء على LBCI وال LDC.